أهلا بكم. وفاة الفنان العراقي فلاح إبراهيم في تركيا. توفي الفنان والممثل العراقي فلاح إبراهيم اليوم الأحد عن عمر يناهز 61 عاما في تركيا. وقال مقربون من أسرة الفنان الراحل إبراهيم توفي في مدينة اسطنبول التركية بعد خضوعه لعملية جراحية. وأضافوا إن الفنان توفي بعد تدهور حالته الصحية أثر مضاعفات تعرض لها بعد العملية. من جهتها نعت نقابة الفنانين العراقيين في بيان رحيل الفنان فلاح إبراهيم والذي وافته المنية فجر هذا اليوم الجدير بالذكر إن الفنان الراحل ممثل عراقي مواليد 15 سبتمبر العام 1962 بدأت مسيرته في الإخراج المسرحي في كلية الفنون الجميلة في بغداد. انشغل بالتمثيل ولم يبدأ تجربة الإخراج إلا في العام 2000 وهو من الفنانين الذين عملوا في السينما والمسرح والتلفزيون. فهو يمتلك أكثر من 50 عملة مسرحية كممثل و10 أعمال مسرحية و20 كسنوغرافي. ومن أعماله الغوريلا، تقسيم على نغم النوى والمومياء، قلب الحدس. وشارك إبراهيم في الملحمة الشعبية بيت الطين في أجزائه ال4 وقد حصل على عدد من الجوائز. كانت أولها جائزة أفضل ممثل واعد في العام 1988 عن مسرحية الغوريلا، وجائزة أفضل مخرج في العام 2000 عن مسرحية بياض الظل، وجائزة الدول للمحترفين في العام 2002 عن مسرحية الهجرة إلى الحب.